اهلا حبيباتي، واش راكم؟ مرحبا بكم في فيديو جديد، الفيديو اللي راكم كامل تستناو فيه. وعدتكم بلي ما راحش نطول عليه ودرت le maximum possible باش نوجدوا لكم بهذه السرعة. اليوم راح نبدل ديكور غرفة مكياجي كما قلت لكم، ودات مني شي 5 ايام باش نكملها. كاينين حوايج عاوني فيهم راجلي لانه ما قدرتش نديرهم وحدي، والباقي سلكتها انا وحدي. ما تنساوش ديروا j'aime للفيديو الى عجبكم، وتاني الى مازال ما اشتركتوش عندي في القناة c'est le moment، اكيد الا عجبتكم ma chaîne. هيا نخليكم مع الفيديو وان شاء الله راح ينال اعجابكم. شريت هاد la commode اللي راكم تشوفوا فيها لانه ما بقاتش عندي بلاصة وين نحط فيها حوايجي، واصلا عندي شحال وانا حابة نشريها، ما عرفتش واش خلاني حتى اليوم. راح نركبوها انا وراجلي parce que انا صراحة ما قدرت لهاش وحدي، كما قلت لكم كاين بزاف حوايج اللي عاوني فيهم. حبيبتي حبيت في هذا الفيديو نوري لكم فيه افكار لترتيب المكياج، parce que يعني مش ضروري كل ما نحبوا نديرو حاجة جديدة لازم نروحو نشريو لها حاجة جديدة. voilà، يعني نقدروا بالحوايج اللي عندنا في الدار نخرجوا منهم عجب، والله العظيم. غير صراحة انا من النوع اللي نحب يعني بحاجة عادية تكون عندي في الدار ما نستخدمهاش ولا نروح نبدلها شوية ونحولها لديكور شباب بطريقة ما تفوتش كاع في البال. voilà، وحبيت تاني نوضح لكم بلي هذا الفيديو ما صورتوش في نهار واحد، على بها راح تشوفوني مبدله قشي شحال من خطره. voilà خلاص كملناها، شوفوا كيف خرجت. j'adore هاد le modèle، على بالكم كيما قلت لكم والله غير ça fait longtemps انا حابة نشريها، mais toujours نقول الغدوه الغدوه وخليتها. c'est bon pour cette soirée parce que على بالكم راح الحال، هادو راح نديرهم غدوه، راهي ل 11:30 donc لازم نحبس parce que طولت شوية اليوم، خرجت الصباح وتقضيت منا، donc راح نكملوا غدوه ان شاء الله. خليكم معايا. شوفوا حالتي، على بالكم ماني قادرة، كل حاجة خاصتها حاجة. جيت دوكا ندير هذوك les lampes اللي شريتهم، خاصني واحد le câble لازم نشريه، خرجت مع الصباح وانا ندور عليه ما لقيتش وين نشريه، donc je l'ai commandé في امازون، donc راح نستنى شي غدوه ولا يومين باش يلحق. en attendant قلت pourquoi pas genre ما نسقمش الحالة هنا. donc راح نبدا نحي كاع الماكياج اللي كاين هنا، نحيه كامل. جبت هاد la boîte، هيا بسم الله. donc كيما قلت لكم راح نحي كاع الماكياج اللي عندي، يعني راح نفيدي كاع هاد البلاصة parce que لازم نبدلها. هادي راح نرجعها l'autre côté، عييت منها هنا ديما نشوفها هكذا، حبيت نبدل شوية. دوكا خليكم معايا راح تشوفوا كلش. وهادو ما نحيهمش من هادي، راح نخليهم هكذا parce que ما عنديش بلاصة، بصح كي نروح نعاود لهم بلاصة راح نيطوايهم كامل ونحي الماكياج اللي ما رانيش نستخدم فيه، parce que على بالي بلي كاين بزاف حوايج شريتهم وخليتهم في بلاصة. شفاو مليح كيفاه كانت la chambre parce que على بالكم راح تتبدل un changement radical. J'étais tellement satisfaite du résultat، بصح نحبسو دوكا ما نهضروش على ال résultat مازال. البنات j'aimerais bien على بالكم باش صورت و même temps ندير كاع هادشي ولا c'était pas facile. J'aimerais bien même نتوما صح تتفرجوا la vidéo من الاول حتى للاخير. هكذا، parce que والله كيما قلت لكم c'était pas facile، surtout مع المونتاج ياخذ بزاف بزاف وقت. Sinon parce que chaque fois نسقسيكم الا راكم حابين des vidéos يكونوا قصار ولا des vidéos طوال، ديما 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 نلقى la majorité، disons 80% تاع البنات يحبوا des vidéos طوال، على بها راني نديرهم طوال. كيما قلت لكم هنا هاد la coiffeuse رجعتها لهاد le côté، donc راح نزيد نحي كاع واش كاين في هذاك l'autre côté. راح نحي les étagères وين كان فيه les vernis et tout. والاخر هاد المرايا ما كنتش دايرة في بالي بلي راح نقدر نديرها وحدي، بصح j'ai réussi quand même، درت بزاف حوايج وحدي. على بالكم راجلي يخرج على 11، ما قدرش نستناه. D'ailleurs كي يدخل خلاص ما نقدرش ندير حس بزاف في الدار، راح ن déranger الجيران et tout، donc قلت ندير كلش وحدي. كيما قلت لكم j'ai réussi. Somebody gon' come around and give me just what I need. I don't wanna see you frowning, see you looking down and out. Coming to me crying, saying you miss having me around. Gave you chances and you blew it. You so easily influenced. All the times you told me beat it, now you gotta face the music. I'm saying. هادي كنت حنشري منها زوج كي شريتها، بصح j'ai pensé بلي راح نقتل l'espace تاع la chambre. اصلا كيما راكم تشوفوا la chambre صغيرة بزاف، ما عرفتش même pas كيف دات كاع هاد الشيء ومازال تبان فيها l'espace. ما حبيتش نعمرها بالبزاف. كيما راكم تشوفوا هنا نحيتها وراح نيطويها. Find somebody else to love me one day. You'll realize the grass ain't greener on the other. وكيما راكم تشوفوا خلاص حطيتها وها هي، ما تشوفوش الحالة، شوفوا على بالكم خلاص ما حبيتش نخرجهم من هنا. So now I gotta say goodbye. على بالكم انا في هاد les moments اللي ندير فيهم الشغل لازم يكون واحد يوانسني في التليفون، لازم سوا ماما ولا عماتي ولا صحاباتي، لازم تكون وحده فيهم تهضر معايا باش هكا باش ما نحسش بالوقت كيفاه يفوت، وما نحسش تاني بلي هاد الحاجة اللي راني ندير فيها مملة ولا تتعبني. ما عرفتش الا même نتوما كيما انا ولا غير انا. على بالكم باش نكمل la décoration c'était vraiment obligatoire ندير une commande في امازون. J'ai commandé deux câbles باش ندير بيهم هادوك les lampes، parce que بلا هادو ما راحش نقدر نشعلهم. انا كي شريتهم j'ai pensé بلي كلش جا معاهم، بصح malheureusement كانت حاجة ناقصه واللي هما هاد les deux câbles. Donc درت une commande في امازون ودرتها genre كي اليوم العشية ولحقوا لي هذاك الصباح. Donc راح نكمل باش نجوز نرجع يعني les produits، نرجع كل حاجة لبلاصتها، parce que كان vraiment obligatoire نديرها دوكا، sinon مانيش حابة نعاود نرجع الغبار et tout، parce que لازم نثقب et tout. قلت نكمل كلش ومن بعد نرجع كل حاجة لبلاصتها. هادي بعد ما كملتها قبل ما نحطها في بلاصتها كان لازم نسيها الا راح تشعل ولا لا، لا parce que ما عرفتش الا هادوك الخيوط درتهم صح ولا غلطت فيهم، بصح ما غلطتش. ودوكا راح نبلاصي les lampes هادو. Donc عندي 5 هنا و5 هنا. And I'll tell myself it's fine to be alone. Et voilà le résultat، جات بزاف بزاف شابه، j'adore. على بالكم ça fait longtemps انا حابة يكون عندي مراية كيما هادي. كي نشوفها في les photos نقول ديما نروح نشري نشري نشري، بصح ما كتبش حتى اليوم. Bien sûr je préfère هادي على اللي كانت قبل، même si هي شابه et tout، mais هادي اللي خير. خلاص دوكا بعد ما كملت لحق دوكا وين راح نرجع كل حاجة لبلاصتها. راح نبدا bien sûr ب les produits et tout. بديت ب les pinceaux، على بالكم كنت حابة نغسلهم بصح c'était pas le moment parce que عندي حوايج priorité لازم نبدا فيهم. هادو قلت كيما نخلص la chambre et tout نروح نغسلهم على راحتي، بصح دوكا الحاجة الاولويات اللي لازم نديرهم هي نخمل la chambre، parce que على بالكم كنت تشوفوا حالتها درك ما راحش نوريها لكم parce que راح تتشوكاو. Voilà donc حطيتهم في هاد les deux trucs اللي راكم تشوفوا فيهم. وهنا جبت هاد اللي شريتهم في ايكيا، راح نرتب المكياج نتاعي لداخل، راح نحط كل حاجة في بلاصتها، يعني ندير les concealers وحدهم، ندير les fards à paupières صغار وحدهم، ندير les fonds de teint وحدهم، les mascaras وحدهم و ainsi de suite. En tout cas خليكم معايا وراح تشوفوا كلش. وتاني هنا راح نوريكم واحد العفسة شفتها عجبتني قلت نديرها. على بالكم je m'attendais pas تخرج لي هكذا، خرجت بزاف بزاف شابه و mignonne. خليكم راح نشارك معكم واحد la décoration هكا وين تحطوا les rouges à lèvres نتاعكم، بزاف بزاف شابه. To find somewhere that finally feels like home. Oh. I hate all this overthinking. Oh. The more I swim, the more I'm sinking. Take me to a world of silver. No more heartbreaks, tears, painkillers. Take me somewhere unfamiliar. Bring me back to where we started out. Get me out of now. To where we started out. Get me out of now. Voilà donc le petit DIY اللي هضرت عليه من قبل pour les rouges à lèvres هو هذا. Donc جبت une boîte en plastique اللي راكم تشوفوا فيها هنا قدامي، je sais pas exactement تاع واش، je pense تاع des lunettes اللي شريتهم pour la piscine. En tout cas قعدت في بلاصة ما ندير بها والو، قلت نديكوريها، جات vraiment هاد l'idée بزاف بزاف شابه. جبت هاد les stickers colorés، j'ai choisi هادو colorés باش تجيب شابه كتر. حطيت فيها هادو كاع شوية des étoiles شوية des cœurs et tout، وراح نحط فيها les rouges à lèvres نتاعي. راح نحطهم بالمقلوب، يعني نرجع هادوك وين يتفتحوا نرجعهم لتحت ونخلي la couleur نتاعهم تبان من الفوق. هكا الا راكم حابين تخيروا un rouge à lèvres ما تجبدوش كلش، شوفوا برك la couleur نتاعو من الفوق و تختاروا le rouge à lèvres نتاعكم. هنا انا عندي les rouges à lèvres اللي malheureusement هذاك ال ticket تاعهم ما يتنحاش، بصح ماشي كاع كيما راكم تشوفوا ستفناهم كامل لداخل وخرج vraiment المنظر نتاعهم شباب و la boîte شابه. وكيما قلت لكم c'est facile هكا كي تحبوا تخيروا la couleur تاع rouge à lèvres تخرجوه facilement. وهنا تاني كيما راكم تشوفوا حطيت les palettes وحدهم، les mascaras وحدهم، les produits اللي نستخدمهم لحواجبي وحدهم، des baumes à lèvres و des anti-cernes. هنايا حطيت les vernis نتاعي بصح ماشي بلاصتهم، راح نحيهم دوكا ونيطوايهم parce que عندي ليهم بلاصة spéciale ليهم، وتاني راح نرجع les parfums هادو لبلاصتهم. Get me out of broken hearts and starting fights, turning truth to lies. Gotta get up, stop wasting time. Yeah, I wanna run off and fly, and I tell myself it's fine to be alone, just to find somewhere that finally وفي هاد le rangement maquillage راح نحط فيه les rouges à lèvres اللي عندي منهم une petite collection، parce que انا البنات كي نشري des rouges à lèvres ما نشريش pour collectionner، mais نشري كل rouge à lèvres من ماركة مختلفه. Donc هنايا جبت les rouges à lèvres اللي عندي منهم des petites collections، قلت نحطهم هنايا. Ça arrive وين نشري des kits ولا يجوني منهم. وهنايا كيما راكم تشوفوا راح نحط هاد les miniatures تاع les brumes Victoria's Secret. نحيت منه درج واحد الا راكم لاحظتوا باش يدخلوا، parce que شوية كبار وهذاك الدرج كان ي déranger باش ما يتغلقش، donc نحيته. والفوق حطيت des faux cils و des rouges à lèvres. وفي هاد la boîte اللي راكم تشوفوا فيها راح نيطوايها وراح نحط فيها les accessoires نتاعي. كاينين اللي راح نحطهم في هاد les petites pochettes bleues اللي راكم تشوفوا فيهم، هما اللي ما نلبسهمش d'habitude، وكاينين اللي حطيتهم في هاد les petits sacs transparents en plastique اللي راكم تشوفوا فيهم، هادو نلبسهم. وعلاه حطيتهم هكذا؟ باش كي نحوس على حاجة تبان من هاد le sac transparent ونجبدها، يعني ما نضيعش وقتي وانا نحوس عليهم. I swim no more, I'm sinking. Take me to في هذيك la commode اللي شريتها كاين فيها 9 tiroirs، وكل واحد نحط فيه حاجة spéciale. هنا حطيت كاع les produits soins في باطا وراح ندخلها هذاك ال tiroir. علاش راكم تشوفوا فيا نحطهم في les boîtes هادو هكا؟ باش كي نروح نقي نيطوايها ما نحيش كل حاجة وحدها، نجبد directement هاد la boîte ونحيها، c'est plus facile هكا pour le nettoyage. World of silver, no more heartbreaks, tears, painkillers. Take me somewhere. وتانيك راح ندير un tiroir spécial وين نحط mon séchoir، mon fer à lisser، mon fer à boucler. ديما تسقسوني على le fer à lisser اللي نستخدمه، هو من GHD، la référence نتاعو GHD Gold و la marque GHD. Voilà، donc جات مع هاد la pochette راح نحطو فيها. و le séchoir نتاعي من la marque Remington، و même le fer à boucler تانيك من la marque Remington. كيما راكم تشوفوا درت هاد l'étagère ونحطهم فيه هكا باش كل حاجة تقعد في بلاصتها، يعني y a pas mieux على l'organisation. وهنايا كيما راكم تشوفوا حطيت تاني des produits spécial la douche، parce que راه déjà عندي بزاف في la douche ونقصت شوية لهنا، كي نسحق حاجة نجبد من هنا. Un autre tiroir وين راح نحط les produits pour les cheveux، les shampoings secs، les sérums et tout اللي نستخدمهم لشعري. بعد ما كملت من l'organisation حطيت كل حاجة في بلاصتها، donc راح نبدا la décoration que j'adore. خليكم معايا وتشوفوا كيفاه راح تخرج هاد la chambre. Voilà كيفاه كانت la chambre، حبيت نفكركم كيفاه كانت. Et voilà كيفاه ولات. Franchement البنات je suis fière de moi-même، راني بزاف فرحانة parce que عجبتني بزاف، ما حكمتنيش هاك une déception، خرجت كيما كنت حباها. درت حاجة في بالي وخرجتها كيما كنت متخيلتها، ما حكمتنيش une déception، الحمد لله. عجبتني la décoration جديدة و j'adore ce genre de truc، j'adore نبدل la décoration تاع الدار. و voilà je suis contente، je suis satisfaite. Donc راح نخليكم تشوفوا شوية la chambre وندير لكم un petit room tour، وما تنساوش تخلوا لي رايكم parce que رايحة نروح directement. ما تنساوش تخلوا لي رايكم في les commentaires وقولوا لي واش voilà كيفاه جاتكم، الا جاتكم شابه، الا vous préférez هادي ولا كيما كانت قبل. تهلاو لي في رواحكم، نحبكم بزاف بزاف بزاف، ونتلاقاو في الفيديو القادم ان شاء الله. كتبوا لي واش راكم حابين نشوفوا في الفيديو القادم. نحبكم، bye bye. Started out. Oh no. find to be alone. Just to find somewhere that finally feels like home. Oh. I hate all this overthinking. Oh. The more I swim, the more I'm sinking. Take me to a world of silver. No more heartbreaks, tears, painkillers. Take me somewhere unfamiliar. Bring me back to where we started out. Get me out of now. To where we started out. Get me out of now. To where we started out. La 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 la. Oh. Get me out of broken hearts and starting fights, turning truth to lies. Gotta get up, stop wasting time. Yeah, I wanna run off and fly. And I tell myself it's fine to be alone. Just to find somewhere that finally feels like home. Oh. I hate all this overthinking. Oh. The more I swim, the more I'm sinking. Take me to a world of silver. No more heartbreaks, tears, painkillers. Take me somewhere unfamiliar. Bring me back to where we started out. Get me out of now. To where we started out. Get me out of now. To where we started out. Oh no. Oh no. Oh no. Get me out of broken hearts and starting fights, turning truth to lies. Gotta get up, stop.